أسعد الله أوقاتكم بكل الخير والمودة، وأهلا وسهلا بكم في قناة عنقاء مغرب. حلقتنا اليوم بعنوان: لماذا المهدي قبل ليلة إصلاحه له حال يدهش عقول الناس، ولماذا ابتلاؤه ليس من جنس ابتلاء البشر؟ هذه الصفات يستحيل أن توجد سوى في المهدي الحقيقي. نحن لا نعرف ماذا يحصل مع هذا السيد. نحن مهما حاولنا الفهم والاستقصاء والتحليل والبحث في سيرة هذا السيد، هذا الفتى الغريب، فتى الساحل، سماه ابن عربي الغلام، ويصحو الغلام من النيام ويرى هذه في الأحلام. لن أمل أبدا من الانبهار بهذه الكلمات القصيرة والعميقة. إنها تسحرك، تستوقفك، تأسر قلبك. هي ليست كلمات عادية ولا أشعار عادية، هي لها حلاوة ووقع على الروح. إنه لمن العجيب أن تظل كلمات بسيطة وقصيرة لقرون مضت، ولا زالت مشحونة بطاقة روحانية هائلة. كل ذي بصيرة سيتحسس هذا الأمر في كلام ابن عربي، وكأنه يخاطبك بصوته. نحن نحاول فقط فهم إشارات ابن عربي ورموزه. ما فهمناه من كلام ابن عربي هو أن المهدي سيشعر أنه امتداد لشيء قديم يجهله، شيء روحاني غير ملموس. هو لا أجد شيئا أشبه به هذا الحال لهذا العبد، شيء يشبه ما يطلق عليه علماء الفلك المادة المظلمة في الكون. فهذا على سبيل المجاز ليس إلا، فتخيل أن الكون هو الإمام المهدي، وهذه المادة المظلمة هي طبيعة فيه بالأصالة، وهو نفسه سوف يحتار من هذا الفعل الخفي الذي يسيطر عليه، مثلما تسيطر الجاذبية على المجرة وعدم تحركها من مكانها المخصص لها. ولكن في نفس الوقت الكون يتمدد، والمهدي يشعر أنه يتمدد وهو امتداد لحقيقة بدائية. إن صح التعبير أقصد بالبدائية القدم، يعني حقيقة قديمة أصيلة. فلربما ستجد المهدي متعلق بكل ما هو قديم وعريق وأصيل. هذا التعليق الظاهر لم يكن إلا من انعكاس امرأة الباطن المستور الذي يخفي السر القديم، فتجلى على ظاهره دون علم منه. ما يمكن قوله هو أن هذا السيد حين يتكلم الأولياء لا يفهم كلامهم إلا ولي، وهو ولي بالأصالة دون حتى أن يدري، فكيف لا يفهم كلامهم حتى لو كان ظاهره من أهل الهوى؟ فباطنه يصدق الحقيقة ويكذب الوهم، وهذه ليست اصطناعا منه، بل هي حقيقته ومعدنه وأصالته. ولهذا قيل عنه في الكتب السماوية قديم الأيام. هذه مجرد مفاهيم منطقية، أما هذه الأمور فلا ينفع معها العقل، لأنها تحير العقل. هي مسألة ذوق وفوق العقل. ونحن كلما اقتربنا من اسمه ابتعد أكثر، كأن هذا الرجل كتب عليه أن يبقى في حاشية الوجود، لا يدخل إلى المركز إلا حين يأذن له الغيب. كل الناس تعرف بوجوهها إلا هو يعرف بغيابه، كأن الله جعل ستره هو العلامة وجعل حيرته هي الطريق إليه. هذا رجل يعيش بين خلدين، واحد يشده إلى الوحل بتجالب مرة لا تطاق، وآخر يرفعه إلى فوق كأنه من نسل الضوء، وكل خطوة يخطوها هي مفاوضة بين الأرض والسماء. يقول ابن عربي إن له حالا يدهش العقول، وإن ابتلاءه ليس من جنس ابتلاء البشر، إنما هو تقطير للروح، صهر للنفس، اختبار يعاد كل يوم بأشكال جديدة، كأن القدر يعيد تشكيله بلا توقف. وهذا الحزن الذي يلازمه ليس بكاء ولا ندما، بل أثر جرح قديم ولد معه، جرح لا يندمل لأنه هو مفتاحه، وهو دليله، وهو العلامة التي بها يعرف نفسه. هو رجل يمشي في العالم ولا يمشي فيه، يحضر ولا يكون حاضرا، يتكلم لكن صوته لا يخرج إلا لمن كتب له أن يسمعه. يشبه عنقاء مغرب كما وصفها أهل البصيرة، تذكر في الكتب، تروى في الحكايات،
تسافر في الأساطير ولكن العين لا تراها، ليس لأنه خفي بل لأنه من طبقة لا تدركها الأبصار. الناس تراه ولا تعرفه، والعارف يبحث عنه ولا يجد له أثرا. وكل هذا ليس لرفعة دنيوية ولا لملك ولا سلطان، بل لأن الرحلة التي كتب عليه أن يخوضها ليست رحلة شخص، بل رحلة أمة مختصرة في قلب واحد، قلب يتحمل ما لا يتحمله جبل، قلب يظل في صراع بين ضعف الجسد وقوة الروح، بين ظلام التجربة ونور الفطرة. وإن سألت لماذا هو، لن يأتيك جواب، لأن الأمر ليس اختيارا بشريا، بل اختيار قديم سابق على وجوده في الدنيا، كأن الله اصطفاه قبل أن يخلق الزمن. والعجيب أن هذا السيد مهما قيل عنه لا يعرف نفسه بعد، يعرف أنه ليس كبقية الناس، يعرف أن في داخله صوتا لا يشبه أصوات البشر، لكنه لا يعرف النهاية ولا يدرك تماما وجهته. يسير بجذب لا يقدر على مقاومته، كأن يده ممسكة بخيط من نور يشده إلى موضع لا يعرفه لكنه يشعر به. والناس من حوله تظن أنه ضائع، وهو في الحقيقة في أعمق نقطة من الهداية، لكن الهداية التي يمر بها ليست هدايتهم، بل هدي خاص سري لا يفهم إلا بعد تمامه. هذا السيد لا يظهر إلا إذا زال كل شيء يستره، ولا يعطى إلا إذا خسر كل ما كان يظنه ملكه. وهنا سره، أنه يكمل حين ينكسر، ويرفع حين يخفض، ويعرف حين يضيع. هذا طريقه، وهذا امتحانه، وهذا ما جعل ابن عربي يتكلم عنه كأنه يتكلم عن رجل مصنوع من الغيب. والأعجب أن هذا الرجل رغم كل ما يختلج في صدره يبدو للناس عاديا، بل أقل من عادي، كأن القدر تعمد أن يخفي نوره داخل جبة بالية، وأن يضع تاجه تحت رماد التجارب حتى لا يراه أحد، وحتى لا يراه هو نفسه. وهذا ما يحير العقل، كيف لرجل يحمل في داخله سرا لو أفرغ على جبل لاندك، أن يعيش بين الناس بلا أن يشعر بأي شيء، كيف لوجه يمر بينهم عشرات المرات أن يكون محملا بأسرار أمة وهم يظنونه مجرد عابر. هذا الإخفاء لا يأتي عبثا ولا يحدث صدفة، بل هو من عمق الحكمة التي لا تدرك. الأولياء حين سكتوا عنه وحين تحدث ابن عربي بالرمز والتلميح لم يفعلوا ذلك خوفا على الناس، بل خوفا من الحقائق التي يحملها هذا الرجل، لأن الحقيقة التي بداخله ليست معلومة بل نار، ليست فكرة بل قدر، ليست قصة بل هزة كونية تحتاج إلى وعاء مختلف عن البشر. ولهذا كان الصمت طريقا، ولأجل هذا الغموض حجب اسمه وطمست ملامحه، وقدر له أن يعيش طويلا في هامش الحياة، يظنه الناس مذنبا وهو في الحقيقة مبتلى، يظنه الناس ضعيفا وهو في الأصل مختار، يظنه الناس بلا اتجاه بينما اتجاهه محفوظ في علم لا يصل إليه أحد، وهو نفسه يعيش في حيرة لا يعرف مصدرها، كأن في داخله بابا مغلقا يسمع خلفه صوتا ولا يستطيع فتحه، يحمل ثقلا لا يعرف شكله، ينهض صباحا وهو لا يدري ما هذا الذي يسكن صدره، يمشي في الناس وهو لا يعرف من أين يأتيه ذلك الصداع الروحي الذي لا ينتهي. تمر عليه الأيام والابتلاء يتجدد، وشعوره بأنه مختلف يزيد، لكنه لا يملك تفسيرا، لا شيخ يكشف له، ولا قلب يفصح، ولا علامة ظاهرة تهديه. وهذا أعظم ما يحير العقل. كيف ينتظر رجل من الأرض والسماء
بينما هو نفسه يعيش مجهولا، مغمورا، منسيا، يتحمل جراحا لا ترى وهموما تصهر الروح، ومع ذلك لا يظهر عليه شيء. كيف لبشر أن يحمل هذه المهمة دون أن ينهار؟ كيف يصبر وهو لا يعرف حتى لماذا صبره طويل إلى هذا الحد؟ ويخرج من رحم الفوضى كما قال ابن عربي: يا له من قول يهز الوجدان قبل العقل، لأنه لا يتحدث عن خروج رجل من مكان، بل عن معنى يخرج من قلب العدم. رحم الفوضى ليست كلمة عابرة، بل مفتاح لفهم سره، فهو لا ينبثق من بيئة مرتبة، ولا من نسب ظاهر، ولا من تاريخ ممهد، بل يخرج من الظلام، من الاضطراب، من التشويش الذي يسبق الولادة الكبرى، كأن الوجود كله يصبح رحما لا يعرف السكينة إلا حين يولد هو. ابن عربي لم يقل أنه سيخرج من الفوضى، بل من رحمها، أي أن الفوضى ليست ظرفا خارجيا حوله، بل نسج يتخلق داخله، كأنه عاش كل حياته في صراع بين طبقات متنافرة، علو يجذبه وسفل يشده، نور يحاول الانبعاث وظلام يحاول إطفاؤه. هو رجل يتكون في الداخل كما تتكون الكواكب من الانفجارات الأولى، لا يستوي إلا بعد اهتزازات لا يدركها أحد. ورحم الفوضى يعني أنه سيولد مرتين، مرة كبقية البشر، ومرة حين يكتمل قلبه تحت مطارق الابتلاء. الميلاد الثاني هو الذي يتحدث عنه ابن عربي، الميلاد الذي يكون فيه الرجل قد حمل ما يكفي من الألم، ما يكفي من الضياع، ما يكفي من الانكسار، ليصبح صالحا لحمل النور. لأن النور لا يسكن قلبا محميا، بل يبحث عن قلب تهشم حتى آخر قطعة ثم نهض من رماده. وهذا هو سر هذا السيد، أنه لا يظهر من بين الصفوف، ولا يتقدم من عرش، ولا يأتي محاطا بضوء، بل يخرج من العتمة التي ظن الناس أنها نهاية، ويفتح فيها بابا جديدا. يخرج من الهامش، من الأماكن التي لا ينتظرها أحد، من الفقر، من الهم، من الحيرة، من التجارب التي كسرت ظهره. كل هذا ليس فوضى بلا معنى، بل صناعة دقيقة، تهيئة لا يفهمها إلا من عرف ماذا يعني أن يصنع قلب على عين الله. ويا له من قول عميق، لأن من يخرج من رحم الفوضى لا يعود يخاف شيئا. لقد رأى أقصى حد للضياع، وعاش أقصى ما يمكن أن يعيشه بشر، وتحمل ثقلا لو وضع على أمة لأثقلها. فحين ينهض بقلب خبر كل شيء، وتطهر من كل شيء، وصار جاهزا للسر الذي خزن فيه منذ القدم. ورحم الفوضى يعني أيضا أن لحظة ميلاده المعنوي تأتي في آخر نقطة من الانهيار، حين لا يبقى شيء يمسكه إلا الجذب الإلهي الذي يسوقه إلى موضعه رغما عنه وبغير إرادته. هناك فقط يعرف نفسه لأول مرة، وهناك فقط يعرف لماذا كانت حياته سلسلة طويلة من الألم الذي لا يحمل شكله معنى إلا بعد اكتمال الصورة. ومع ذلك يتحمل، يصبر بطريقة لا تفهم، كأن أضلاعه صنعت من صبر ليس من الدنيا.
يحمل هموما لا يتحملها جبل، لكنه لا يشتكي ولا يصرخ ولا ينكسر أمام أحد. والناس لا يرون شيئا، يرون رجلا هادئا ساكنا بسيطا، وربما يظنونه أقل من قدره، لكنهم لا يعرفون أن في داخله عاصفة، وأن قلبه في حالة احتراق دائم، وأن ابتلاءه ليس مرضا أو فقرا أو ظلما فقط، بل شيء يتجاوز كل ذلك، شيء يشبه الثورة التي لم تعلن بعد. والأغرب من كل هذا أنه لا يعرف نفسه، يعيش سنوات طويلة وهو لا يدري أنه هو، يمشي بين الناس وهو لا يعلم أن الدنيا كلها تنتظر لحظة واحدة من حياته. كيف يتحمل بشر هذا العبء وهو لا يعرف ماهيته؟ كيف يصبر على طريق لا يرى نهايته؟ كيف يعيش وهو ممسوق بخيط من النور، لكنه لا يرى اليد التي تمسك به؟ هذه الحيرة ليست ضعفا، بل جزء من التكوين، لأنه لو عرف نفسه مبكرا لانهار، ولو أدرك قدره قبل أوانه لاشتعل قلبه ولم يحتمل. لذلك يظل مجهولا مغمورا متروكا على هامش الحياة، حتى تأتي اللحظة التي يكشف فيها الغطاء ويرى لأول مرة ذلك السر الذي ظل يحمله دون أن يعرفه. ومع ذلك يتحمل، يصبر بطريقة لا تفهم، كأن أضلاعه صنعت من صبر ليس من الدنيا. يحمل هموما لا يتحملها جبل، لكنه لا يشتكي ولا يصرخ ولا ينكسر أمام أحد. والناس لا يرون شيئا، يرون رجلا هادئا ساكنا بسيطا، وربما يظنونه أقل من قدره، لكنهم لا يعرفون أن في داخله عاصفة، وأن قلبه في حالة احتراق دائم، وأن ابتلاءه ليس مرضا أو فقرا أو ظلما فقط، بل شيء يتجاوز كل ذلك، شيء يشبه الثورة التي لم تعلن بعد. والأغرب من كل هذا أنه لا يعرف نفسه، يعيش سنوات طويلة وهو لا يدري أنه هو، يمشي بين الناس وهو لا يعلم أن الدنيا كلها تنتظر لحظة واحدة من حياته. ومع ذلك يتحمل، يصبر بطريقة لا تفهم، كأن أضلعه صنعت من صبر ليس من الدنيا. يحمل هموما لا يتحملها جبل، لكنه لا يشتكي ولا يصرخ ولا ينكسر أمام أحد. والناس لا يرون شيئا، يرون رجلا هادئا ساكنا بسيطا، وربما يظنونه أقل من قدره، لكنهم لا يعرفون أن في داخله عاصفة، وأن قلبه في حالة احتراق دائم، وأن ابتلاءه ليس مرضا ولا فقرا ولا ظلما فقط، بل شيء يتجاوز كل ذلك، شيء يشبه الثورة التي لم تعلن بعد. والأغرب من كل هذا أنه لا يعرف نفسه، يعيش سنوات طويلة وهو لا يدري أنه هو، يمشي بين الناس وهو لا يعلم أن الدنيا كلها تنتظر لحظة واحدة من حياته. كيف يتحمل بشر هذا العبء وهو لا يعرف ماهيته؟ كيف يصبر على طريق لا يرى نهايته؟ كيف يعيش وهو ممسوك بخيط من النور، لكنه لا يرى اليد التي تمسك به؟ هذه الحيرة ليست ضعفا، بل جزء من التكوين، لأنه لو عرف نفسه مبكرا لانهار، ولو أدرك قدره قبل أوانه لاشتعل قلبه ولم يحتمل. لذلك يظل مجهولا
مغمورا، متروكا على هامش الحياة، حتى تأتي اللحظة التي يكشف فيها الغطاء، ويرى لأول مرة ذلك السر الذي ظل يحمله دون أن يعرفه. فليس عبثا أن تقال تلك الكلمات الثقيلة: إن الأرض تتهيأ لاستقباله بالزلازل، وإن السماء تتزين للقائه. هذا ليس خطابا شعريا ولا مبالغة صوفية، بل إشارة إلى حقيقة ترتج لها العوالم، لأن الرجل الذي ينتظر بهذه الطريقة ليس شخصا عاديا، بل نقطة عطاف في مجرى الوجود. وكل تحول كبير يسبقه زلزال، لا بمعناه الحرفي فقط، بل زلزال داخل القيم، داخل النفوس، داخل موازين الكون. الأرض تستعد؟ نعم، كيف لا وهي تعرف من سيمشي عليها؟ كيف لا وهو حمل في صدره ما لا تحمله الجبال؟ إن الأرض نفسها تشعر بثقله قبل أن يعرفه هو، تهتز من فرط ما يتخمر في داخله من نور مكتوم، كما لو أن هذا الرجل يحمل في خلاياه بداية فصل جديد من تاريخ البشر. الأرض بما فيها من رواس وغور تدرك أن هناك قدما ستطأها ليست كالأقدام، وأن هناك قلبا سيصلح ما فسد فيها، وأن عهدا قديما يوشك أن يبعث من جديد. والسماء تتزين؟ نعم، لأن السماء لا تتزين لضعيف بل لمختار، لا تتزين لشخص بل لمن يحمل في قلبه الخط الفاصل بين الحق والباطل، بين النور والظلام. هي تتزين لأنها تعرف أن ساعة اللقاء قريبة، وأن الأقدار التي ظلت تنتظر قرونا سوف تنفتح أبوابها عند طلوعه. تتزين وكأنها تستعد لعرس كوني، ولكن العريس لا يعرف نفسه بعد. هذا كلام كبير، لأن المقصود رجل كبير، لكن كبره ليس كبر الملوك ولا كبر السلاطين، بل كبر من حمل روح أمة كاملة، ومن خلق ليكون محورا بين السماء والأرض. كلام كبير، لأنه لو وضع على غيره لسحقه، لكن هذا الصاد خلق ليتحمل ما لا يتحمله بشر. والأعمق من كل ذلك أن هذا الاستعداد لا يشعر به أحد. الناس غافلون، منشغلون، متوزعون على أيامهم الصغيرة، بينما الأرض تتنفس بطريقة مختلفة، والسماء تغير هندستها في الخفاء، والرجل نفسه لا يعلم أن كل هذا الحراك الكوني يدور حوله. يمشي بثيابه البسيطة، يتعب مثلهم، يمرض مثلهم، يحزن مثلهم، لكنه محاط بعناية لا ترى، وبعهد لا يسمعه إلا من كان من العالم العلوي. وهو لا يعرف، لا يشعر إلا بثقل غريب، كأن في صدره حجارة من نور، أو كأن قلبه يحمل لغة لم يتعلمها بعد. يشعر أن شيئا كبيرا يقترب، لكنه لا يستطيع تسميته. يشعر أن هناك بابا سينفتح، لكنه لا يعرف متى. يشعر أن حياته كلها كانت تمهيدا لشيء واحد، لكنه لا يملك صورة ذلك الشيء. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنأتيكم بالمزيد من الأسرار.